بسم الله الرحمن الرحيم والبلد الطيب يخرج النبات به ربه اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه أني أبلغ خير الأسماء لسعادك يا عالو وجل خلقه بلدا طيبا يخرج النبات باسمك وانصر عليه بركاته هذه الحروف التي استدرت بها حكمته صلى الله تعالى عليه وسلم فجاه كل عيد الوعد سمد أحمة للمصطفى محمد وجعل كل عيد الوعد سمد أحمة للمصطفى محمد وجعل كل عيد الوعد سمد أحمة للمصطفى محمد الحمد وزوم أهل الله على النبي ولد عبد الله لله بسر الحكيم الخالق مع النبي ولد عبد المتعلم فقد لي زمرات الخادم ربي بجاي مصطفى بن ياسين إجاد ربي بالنوال خزانا بالمنتهى المختار من هب المنام دعائي استجاب بالمعصية ربي بالمختار من حسينيا أسأله من المنى بلا استلاب ولا خرور بالنبي النكلاب بجزم خير وكيله مذرة ربي بجاي مجرى بمرنا طيب آلي يهدرون زابي لأبدا من منتهى النكابي الله يا ثلاثي والكرسي صلي بتسليم هذا النهي يا رب تهدي جملة المطالب إلى إذاب من نبي خالد بديع ظاهر لي كل ظهر وكل يوم من نبي فينا يا خير ناظر وخير مالك انصر وملكني بن مالك حبيئتي وهجتي ونغري كونك لي وليكن بنغري قل للهدى وليهب نعانا بالمصطفى المختار من كنانا قل لي بمالي يدير خيما وخير آل من أبا خسيما نجي جنال من جوار مدركا ومدرك بالمصطفى المدركا بارك لي اللهم في خيابي من جاءت ولي إلياه انصر جنابي عند سير غادر فما كفرني بجاني مدر تفللا علي ربي النار في جوفي خير ونور النار أدركني يا خير هاد خلفها أن تسأل الوحدة أبلى للمعاني وحبتني بعد الهدى الجنان يخاء كل للنبي الأدنان بركة سديه والفاروق جميعة المنموع والمبروح أكرم ربنا الزيزان وليه ووالدي في شيخ دارين فبس محبة النبي للحياة عليهم رضوان مدرة الحياة نفل جهين من له هيثوم مع إضافة جمله مخصوم رضا أهل بدر من إسلام أساسوا الفجار والسلام دعا بما يدعو الخناز وسر من له أنا خناز دعنا لنا توحيد والجحوم تصوه بنج من هدانا حمها عدية الله الودود زمري أقل آيات بالنبي محمد عدية الله الودود زمري أقل آيات بالنبي محمد عدية الله الودود زمري أقل آيات بالنبي محمد